بسم الله الرحمن الرحيم. من خلال التجارب ديالي في عالم الإعلاميات والمعلومة، كذلك العمل الجاري في شركة عالمية لدليل الهاتف، مكنتني من الاقتراب من جوج العناصر تيمثلو السوق، ألا وهما التاجر أو صاحب خدمات والزبون، والمتطلبات ديالو والمشاكل من جوج جهات. كلشي هادشي خلاني نفكر وندير دراسة معمقة في الموضوع، اللي الهدف ديالو هو كيفاش نوفق ما بين التاجر والزبون. لهذا السبب وفقني الله ودرت فين ما بوان كوم، اللي كان من هادي 5 سنين حلم. اليوم الحلم بدا كيتحقق بالفضل ديال الله. غادي يوصل هذا المشروع لأبعد مدى. حاولت نبسط باش حتى اللي ما عندوش مع الانفورماتيك يتعلم ويجي داكشي سهل. الهدف من هذا المشروع هو تمكين اي واحد باش يولي عنده سيت ويب وشهر به التجارة ديالو. التسجيل سهل، دخل ل www.finma.com، كليكي على انسكريبسيون، تبع التعليمات باش تعمر الاستمارة ويولي عندك سيت ديالك عالمي. ربح شهر فابور ولا اعلان فابور اللي بغيتي. الا تقيدتي من دابا عندك شهر فابور، الا خلصتي في الاسبوع الاول عندك اشهار فابور. ونبداو بعون الله نشرحو واش عندنا في الصفحه الاولى ديال فينما بوان كوم. دونك فينما كتكتب اف او او ان ام ا بوان كوم. غادي نعاود اف او او ان ام ا بوان كوم. دونك عندنا في الصفحه الاولى هنايا كيف ما كنشوفو منو، يعني هذاك التاتا ديال الشريطات كيمثلو المنيو. الا كليكينا عليه كيبين لنا قائمة هاد الموقع اللي غادي نشوفوه وغادي نطرقوا ليه بواحد الصفة اللي مبسطة و باش نشرحوا المكونات ديالو. عندنا هنايا اللي كيشير ليه السهم اللي هو سلايدر. دونك هاد السلايدر هذا كيمثل واحد مربع نقدروا نقولوا، ولا واحد الحيز ديال الاشهار. دونك ندير المساحه ديالو اللي هي 500 على 333 بيكسل. دونك هنايا هاد الحيز هذا كيمثل صور اللي كدوز بواحد الترتيب. دونك نقدروا نعطيوها، نقدروا نحددوا الصورة الأولى اللي غادي دوز هما صور عبارة عن إشهار. الإشهار اللي يقدر يديرو أي واحد، هو يعني واحد الحيز اللي كيتباع بالنسبة للإشهار. يعني شركات ممكن أنهم يخصوا الإشهارات ديالهم ولا الإعلانات ديالهم المتواصلة. هاد الحيز هذا اللي كنشوفو دابا اللي سميتو لوغو اللي كيشير ليه السهم، هو عبارة عن حيز اللي كدار فيه العلامات التجارية. كيف ما كتشوفو مثلا هنايا هاد الزبائن ديالي اللي هنايا، واحد سميتو ديكولوكس وواحد سميتو اريدا تورز. دونك هادو هما زبائن اللي حطوا اللوغوات ديالهم كإشهار في الصفحة الأولى للسيت فينما بوان كوم. دونك كذلك مثال هذا الحيز هذا فهو مخصص للبيع. دونك اللي بغا يشري الشركة اللي بغات تشري هذا الحيز هذا فهو كيتباع بالنسبة كيتباع للأسبوع. دونك الإشهار كيبقى أسبوع، كاين اللي كيخلص عليه وكيبقى أطول من الأسبوع. المهم على حسب المدة. المهم أقل مدة هي أسبوع، وأكبر مدة هذاك الشخص ولا هذيك الشركة اللي كيحدد شحال غادي تبقى ليه هذاك العلامة التجارية ديالو شادة هذاك البلاصة ولا هذاك الحيز. غادي نجيو المسائل المهمة علاش دار هذا المشروع ولا هذا السيت هذا فينما بوان كوم. غادي نبداو بمسألة ديال الكونيكسيون. دونك بالنسبة للمشتركين واللي عندهم دي سيت تابعين لفينما بوان كوم،
باش يتكونيكتاو لابارتي ادمينستراسيون ديالهم، باش يقدروا يجريو لي سيت ديالهم، ولا لو سيت ديالهم يحطوا فيه البضائع ديالهم، السلع او الخدمات. دونك تيدوزو على هاد لو ليان اللي سميتو كونيكسيون، اللي كيعطيهم الفرصه انهم يدخلوا اللوغين والمود باس ديالهم. دونك هاد المساله هادي غادي نشرحوها فيما بعد. دونك غادي نخصصو واحد الحلقه كيفاش الانسان اللي مشترك معنا انه يتكونيكتا على المجال ديالو ويادمينستري السيت ديالو. دونك الان وصلنا للمساله المهمه، ولا النقطه المهمه بالنسبه لهاد السيت. دونك هنايا فين يقدر الانسان يتسجل ولا يتقيد. دونك باش يتسجل مسألة سهلة، كيكليكي على هاد لو ليان ديال الانسكريبسيون، ومن بعد غادي نشوفو اش غادي يعطينا هاد لو ليان ديال الانسكريبسيون. اذا ملي كليكينا على لو ليان انسكريبسيون كيعطينا هاد الصفحة اللي هي الاستمارة ديال التسجيل ولا الفورمولير دانسكريبسيون. هاد الفورمولير دانسكريبسيون ولا هاد الاستمارة هادي بالعربية كيعطينا بزاف ديال الخانات اللي خاصنا نعمرو. دونك هاد الخانات هادو غادي نفسروهم وحده بوحده، ياك. اللي بغيت نقول لكم هو بالنسبه للخانه الاولى اللي سميتها ريزون سوسيال، دونك بالنسبه للشركات اللي كيمثل هو الاسم تاع الشركه، وبالنسبه للناس اللي عندهم تجاره ولكن ما عندهمش واحد الاسم تجاري، هاد الخانه هادي يقدروا يخليوها خاويه. كذلك مثال بالنسبه للخانه اللي فيها تليفون، اللي هي كتمثل الهاتف الثابت ماشي الهاتف المتنقل. دونك الهاتف المتنقل اللي هو موبيل ولا موبايل بالانجليزيه، اللي هو الهاتف المتنقل. اما بالنسبه للثابت كاين اللي ما عندوش الهاتف الثابت دابا وخدام غير بالهاتف المتنقل. دونك هنايا هاد الجوج هادو، دونك الخانه ديال ريزون سوسيال مع الخانه ديال التليفون، يقدر الانسان ما يعمرهاش. ولكن بالنسبه للخانات الاخرين فهي ضروريه انه تعمر باش التسجيل يدوز. الا ما عمرات شي وحده التسجيل ما غاديش يدوز. دونك غادي تبلوكا لكم وغادي يبين لكم اشنا هي الخانه اللي ما عمرتوش غادي يصبغها بالاحمر. دونك هنايا اللي غادي نفسر لكم اخر هو بالنسبه للكونديسيون جينيرال دو فونت، اللي هي العقده ما بينكم كتجار او اصحاب خدمات اللي خاصكم تعرفوها. وبالنسبه حتى العقده كتكون مع الزبون ديالكم اللي هو كيمثل بشكل او باخر زبون ديال فينما بوان كوم. ونبداو بعون الله شرح خانات الاستماره. دونك الاولى كيف ما قلنا اللي هي سميتها ريزون سوسيال او اسم الشركه، اللي الشركه كتحط الاسم ديالها. وكيف ما قلنا سابقا بانه هاد الخانه هادي تقدر ما يعمرهاش الانسان اللي ما عندوش شركه واسم شركه، تيخليها خاويه. بالنسبه لهاد الخانه اللي فيها دومين داكتيفيتي او مجال العمل، دونك هاد الخانه هادي كتمثل مجال العمل ديال الشركه ولا ديال الشخص اللي كيمثل التاجر. داك التاجر عنده واحد المجال ديال العمل، هذاك المجال ديال العمل مثلا كان بائع كيقول لنا اش كيبيع، كان صاحب خدمات كيقول لنا شنو هما الخدمات اللي كيمثل، كيحطها كيعمر هاد الخانه هادي بالعمل اللي كيدير. و- وهنايا كيعمر هاد الخانه اللي سميتها دومين داكتيفيتي او مجال العمل. هنايا وصلنا للخانه ديال اسم الموقع ولا اسم السيت اللي بغيتي دير. هنايا هاد الاسم هذا هو مهم لانه عباره على عنوان ديالك. مثلا خاصو يكون تعبر عليك، وخاصك فاش تكتب هاد الاسم هذا تحط بزاف ديال الاعتبارات في الدين ديالك، انه راه هو الاسم او اللقب ديالك اللي بغيتي تشهر به، ياك.
كاينه واحد النصيحه هنايا بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش، هو انه من الاحسن انك تكتبو كاملو، ياك، مينيسكول، ما يكونش بون لتر ماجوسكول، يعني ما يكونش بلي لتر الكبار، يكون بلي لتر الصغار، ياك. لان الا كان فيه شي حرف كبير، ياك، هذاك الحرف تيولي تيصعب المهمه ديال هذاك الكليان انه يطابي الاسم ديالك. مثلا اذا كان الاسم ديالك فيه حرف كبير والكليان اللي تيقلب عليك كتبو باسم صغير، ياك، ما غاديش يبان. هادشي ما كنقولوش مثلا كيقلب عليك في جوجل، لان الا كان كيقلب عليك في جوجل كتبوه بحروف كبيره ولا حروف صغيره غادي يخرجوا، ياك، الا كنتي بيان ريفيرونسي في جوجل. وهذا العمل هذا غادي نخدموا عليه ان شاء الله، ياك. ولكن اذا مثلا انت عطيتي الاسم ديالك الزبون الكليان ديالك وبغى يطابيه واحد النهار بغى يشوف اش حطيتي من جديد، الا طباه بحروف صغيره وانت كاتب فيه حرف كبير، ما غاديش يخرج ليه، ما غاديش يلقاك، النافيغاتور ما غاديش يجبدك. علاش؟ لان بالنسبه ليه حرف كبير ماشي هو حرف صغير. ماشي بحال دابا الا كنا كنهضروا كيف ما نطقنا كنسمعوا الحرف اللي سمعناه كنسجلوه، كيعرفوا الدماغ ديالنا بغض النظر انه كبير ولا صغير، هادشي ماشي شغلو، لان الصوت ما فيهش كبير ولا صغير. ولكن بالنسبه للكتابه، يعني النافيغاتور كيفاش كيشد هذاك الشيء؟ كيشدو بهاد المسائل، لان كاين واحد الكوداج في هذه الحاله هادي اللي هو اللي كيقرر اش بيقرا، ياك. لذلك نصيحه، فاش تكونوا تكتبوا السميه ديال السيت ديالكم، كتبوها كاملة مينيسكول، يعني بحروف صغيرة ماشي حروف كبيرة. وزيادة على الحروف الصغيرة، أنه ما تكتبوش مثلا واحد الحرف فيه لاكسون، مثلا او افيك اكسون ولا الا افيك اكسون، يعني اي حرف ما ديروش فيه لاكسون، ياك. و الكلمة، يعني الاسم ديال السيت تكتبوه في كلمة واحدة، ماشي تكتبوا مثلا مثلا اش غادي نقول لك، باتيسري مثلا ايمن. ما يمكنلكش دير باتيسري بوحدها وايمن بوحدها، غادي دير باتيسري ايمن في كلمه واحده، غادي تجي ملاصقه. هذا الاسم، دونك الاسم العائلي ديالك، كدير الاسم العائلي ديالك في هذه الخانه هذه. هذا الاسم الشخصي، برينون، الاسم الشخصي. في هذه الخانه هذه كنشوفوا تاش دون لا سوسيتي ولا فونكسيون. دونك تاش دون لا سوسيتي ولا فونكسيون اللي كتمثل العمل ديالك داخل هاد الشركة. يعني بالنسبة ليك نتايا اش كدير في هاد الشركة هادي؟ شنو هي لاطاج ديالك؟ شنو هي المهمة ديالك؟ دونك شنو هي المهمة ديالك في الشركة؟ واش انت هو صاحب المشروع، ولا انت مثلا يعني آه، مدير، مسؤول؟ دونك بغيت تعطينا هنايا اشنا هو المهمة ديالك ولا لا فونكسيون ديالك داخل هاد المؤسسة ولا هاد الشركة هادي. الهاتف الثابت، هذا هو التليفون، الهاتف الثابت. بالنسبة كيف ما قلنا قبيلة في البداية ديال الشرح ديال هاد الصفحة هادي، التليفون ولا الهاتف الثابت ماشي بالضروري انه يكون. دونك هذا الا ما كانش ماشي مشكل، تقياد ولا لانسكريبسيون غادي تدوز. موبايل ولا الهاتف المتنقل، هاد الخانة كتمثل الميل او البريد الالكتروني. هاد الخانة كتمثل المدينة، هي المدينة فين عايش ولا فين كاينة الشركة. هنا خصنا نكونو مركزين شوية. علاش؟ لان وصلنا لواحد المرحلة اللي مهمة في الانسكريبسيون، هي هاديك في الانسكريبسيون. دونك عندنا هنايا لوغين او كلمات المرور. دونك كلمات المرور اللي هي اللي غادي تبقاو تستعملوها فاش تقيدوا يولي عندكم واحد لو سيت وتبغيو تدخلوا ليه باش ادمينستريو لو سيت ديالكم، تزيدوا فيه تنقصوا منه. دونك هنايا كلمة المرور او لوغين تيكون في كلمة واحدة،
ياك، وما يكونش فيها ليسباس. دونك يعني المساحه ما بين حرف وحرف ما خصهاش تكون، يعني خاصها تكون كلمه وحده، كيتسمى هذا لوغين او كلمات المرور اللي خصنا نردو لها البال مزيان. بالنسبه للمود باس والكونفيرماسيون ديال المود باس، هادشي خصنا نكونو نردو ليه البال مزيان. عفوا معذره. دونك هنايا خصنا نكونو ردين البال مزيان، هذا لانه قن ولا المود باس خاصو يكون بحالو بحال القين اللي غادي نحطو في الكونفيرماسيون ديال المود باس. دونك خاصهم يكونوا متطابقين، ماشي متشابهين، متطابقين بحال المود باس بحال الكونفيرماسيون ديالو باش يقدر دوز لانسكريبسيون. دونك هنايا كيف ما قلنا المود باس والكونفيرماسيون ديالو خاصها تكون متطابقه. داكشي اللي حطينا اللي كتبنا في المود باس نعاوتاني نكتبوه في الكونفيرماسيون دو مود باس بنفس الطريقه، ما نخبيو حتى شي حاجه. هنا وصلنا لكونديسيون جينيرال دو فونت ولا سي جي في، اللي هي كتمثل واحد الكونطرا ثلاثية الابعاد ما بين فين ما تاجر او صاحب خدمات والمستهلك او الزبون. هاجي مزيان الانسان يقراها باش يعرف اش اللي عليه واش اللي ليه. من بعد ما سالينا التعمار ديال كاع الخانات، كيبقى لينا الا اننا نكليكيو على هاد الخانه ولا هاد البوطون ديال سانسكرير باش ندوزو المرحله الثانيه من مرحله التسجيل او الانسكريبسيون. ملي سالينا تعمار ديال آه تعمار فكرني بالبريوات ما عليناش. ملي سالينا ملء الخانات ديال هذا ديال الاستماره ديالنا ديال الانسكريبسيون ولا الفورمولار دانسكريبسيون، كندوزو للمرحله الثانيه اللي هي باش نفيريفيو اللوغين والميل ديالنا. وهاد الفيريفيكاسيون كتعطينا واحد لو كود تيتسمى كود دو فيريفيكاسيون. هذاك لو كود دو فيريفيكاسيون كنهزوه كنحطوه في الخانه اللي سميتها كود دو كونفيرماسيون. هاد لو كود هذا اللي غادي يخرج تيكون فردي، يعني ما تيتعاودش، تيكون كل واحد تيفيريفي اللوغين والميل ديالو تيتعطى هذاك لو كود تيتحط في الخانه ديال كود دو كونفيرماسيون وكيتصيفط. يعني كنوركو على اونفويي باش كيترسل للموقع وكتم الفيريفيكاسيون ديالو اللي هي المراقبه ديالو واش تابع لهذاك اللوغين والميل اللي تحط ولا لا. هو في الغالب تيكون تابع ليهم، لانه هذاك اللوغين وهذاك المود باس كيتفيريفا في نفس الوقيته اللي الانسان كيكليكي على فاليدي. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا كنعمروا الخانه ديال اللوغين اللي هو اسم المستخدم اللي عمرناه قبيله في في الوقيته ديال الانسكريبسيون. هذاك الشيء اللي حطينا كنعاوتاني نحطوه هنا، داك اللوغين اللي حطينا قبيله كنعاودوه هنايا. هو شكل من الفيريفيكاسيون والكونفيرماسيون ديال هذاك الشيء اللي كتبنا في الاول. نفس الشيء اللي درناه بالنسبه للوغين ولا كلمات المرور كنعاودوها بالنسبه للميل ولا البريد الالكتروني. يعني داك نفس البريد الالكتروني اللي حطينا في الاول في الانسكريبسيون كنعاود نحطوه هنايا في الفيريفيكاسيون. في الوقت اللي حطينا اللوغين والميل متطابقين اللوغين والميل اللي حطينا من قبل في الانسكريبسيون، كنوركو على فاليدي اللي تحتهم مباشره باش كيعطينا هذا الكود هذا اللي بالاحمر وراه اونتوري بالخضر. دونك هذاك الكود اللي مكتوب بالاحمر الفوق ياك هو الكود اللي كيتعطانا باش كنفيريفيو. كنهزوه كنحطوه في هذيك الخانه اللي غادي ليها السهم اللي فيها كود دو كونفيرماسيون. كنهزوه كامل كنسيليكسيونيوه
وكنكوبيوه وكنحطوه تماك، كنكوليوه في هذيك الخانه اللي فيها كود دو كونفيرماسيون. من بعد كنديرو اونفويي، كنكليكيو على هذيك الخانه اللي دايره بالخضر اللي سميتها اونفويي، باش كي يتبعت واحد الميل اللي فيه هذاك الكود دو كونفيرماسيون باش كيتفاليدا مع اللوغين والميل ديالكم. من بعد ما الامور دازت مزيان والحمد لله و جينا كلشي وركنا على اونفويي، دونك كليكينا على اونفويي، كدوز لينا لهاد الصفحه هادي اللي كتبين لنا فيها باننا كاع الاشواط دوزناها مزيانه، وبان وراه واحد الميل مشى اللي فيه هذيك لا دوموند انسكريبسيون. هذيك لا دوموند انسكريبسيون كتريطا وكيجيكم واحد الميل كيكونفيرمي لكم الانسكريبسيون ديالكم، وكيبين لكم هذاك لو ليان اللي خاصكم تتبعوه باش تقادو هذاك لو سيت ديالكم وتحطوا فيه البرودويات ديالكم ولا المنتوجات ديالكم ولا لي سيرفيس ديالكم. كيولي هذاك لو سيت يعني قائم بذاته، قائم بذاته يعني موجود، وتقدروا تبينوه للزبائن ديالكم، وكيولي هو المتجر الالكتروني ديالكم اللي كتقدروا تواصلوا به مع الزبائن ديالكم، والزبائن ديالكم يقدروا يشوفوا ديما الجديد ديالكم.